السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة جديدة، غرزة من الغرز الحديثة جدا. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضل ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتي النهاردة هي مضاعفات رقم 6، وفي النهاية بزود سلسلة واحدة، يعني بضاعف 6 6 6 6، وفي النهاية بزود سلسلة واحدة بس. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة 10 أو 15 سنتي من الخيط في البداية، وابتدي ألف الخيط حلقة على الهوا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هشتغل بخيط صوف يعني مائل للسميك شوية مع إبرة رقم 4 مليمتر. هدخل داخل الحلقة، أسحب الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. علشان ابتدي أعمل مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. أرجع تاني، 1 2 3 4 5 6. كمان مرة، 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. وهنكتفي بهذا القدر، وبعد كده بزود سلسلة واحدة بس يا بنات. هسيب من السلاسل بتاعتي دي كام سلسلة، 1 2 3، وهعتبرهم غرزة عمود بلفة، وبروح لرقم 4. احنا طبعا المفروض ان احنا لما بنروح نشتغل في لما بعتبر الثلاث سلاسل دول عمود بسيب كمان رقم 4، لكن انا محتاجة عشان العدد التكرار بتاعي يكون مظبوط هشتغل في رقم 4، وهعتبر دول ايه، عمود بلفة كده اشتغلناه على الطاير. تمام. بقى بنشتغل العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بسيب 1 2 3 واروح لسلسلة رقم 4 في الحلقة الخلفية الباك لوب. بدخل، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من 2، يبقى عندي كده 1 2. وبكمل فوق كل غرزة من الغرز اللي بتقابلني غرزة عمود بلف واحد فوق كل غرزة من السلاسل الموجودين معانا زي ما احنا شايفين. السطر الاول هو بيكون عبارة عن اعمدة بلفة، هو مجرد سطر تأسيس، واخر سطر عندي بردك بشتغل فيه عمود بلفة على كل السطر. هكمل بقى لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كان السطر التأسيس البداية هو عمود بلفة فقط لا غير. السطر اللي جاي برتفع بسم الله 1 2 3، وهعتبرها اول عمود فوق اول عمود عندي من تحت، اخر عمود عندي من تحت. لما بلف الشغل بيكون اول عمود فوق اول عمود عندي من تحت يا بنات، يعني المفروض الفراغ ده انا مش بشتغل فيه تاني لان اشتغلت فوقيه ب3 سلاسل. الغرزتين اللي جايين كمان عمود بلفة فوق كل غرزة منهم. ببتدي السطر ب3 عمود وبختم السطر ب3 عمود. بعد ما اشتغلت 1 2 3 من فوق مش هاخد سلاسل في بداية الشغل، وفي نهاية الشغل مش هاخد سلاسل ما بين ال3 عمود والشغل اللي هشتغله. اما ما بين كل فراغ وفراغ داخل الشغل باخد سلسلتين مسافة، وهنشوف دلوقتي يعني ايه كلمة. هلف الخيط على الإبرة، بسيب من تحت 1 2 واروح لرقم 3، اشتغل عمود سلسلتين عمود كده، 1 عمود. لكن ما بين العمود ده وال3 عمود دول انا ما خدتش يا بنات اي مسافة، ما خدتش السلاسل من فوق. تمام. 1 2 سلسلة، وهلف شغلي الخيط على الإبرة واروح تاني في نفس الفراغ واكون كمان عمود بلفة. طيب انا عشان اشتغل العمود وبعد منه عمود خدت بينهم سلسلتين. تمام. طيب كمان من فوق هاخد بقى دلوقتي 1 2 سلسلة، وهروح فين؟ هعد 1 2 من تحت بسيبهم تحت السلسلتين، والفراغ رقم 3 بشغل فيه غرزة حشو. ارجع اخد سلسلتين، 1 2، والف الخيط على الابرة، بسيب 1 2 فراغ، وفي رقم 3 بشتغل عمود سلسلتين عمود، 1 عمود 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ 1 عمود، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. سلسلتين، بعد من تحت 1 2 واروح اشتغل غرزة حشو، سلسلتين 1 2، والف الخيط على الابرة، بسيب من تحت 1 2 واروح اشتغل غرزة عمود، 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ كمان عمود. كده احنا في نهاية السطر يا بنات. تمام. خلاص انا من هنا ما باخدش بقى سلاسل بعد العمود دوت. من تحت بعد بس الف الخيط على الابرة لاني راح اشتغل عمود بلفة، بعد 1 2، واخر 3 غرز بشغل فوقيهم 3 عمود بلفة. 1 2. هتقولوا لي طب فين رقم 3؟ بكيرف مايل اخر سلسلة ارتفاع، ما تنسيش عددها.
هي مش واضحة ومش باينة معانا، بس ما تنسيش عددها. تالت سلسلة ارتفاع بتبتدي تشتغلي فيها زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده انا اسست اماكن الفراشات او المروحة اللي احنا هنشتغلها دلوقتي، ايا كان بقى الشكل اللي انتوا هتحددوه اسمه ايه. برتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبرها عمود بلفة، ودايما هيكون عندي 3 عمود في البداية و3 عمود في النهاية. طيب قبل ما نبتدي نكمل، عاوزين نعرف يا بنات احنا ممكن نشغل ايه بغرزتنا النهاردة. تقدري تشغلي منها بطانية بيبي حلوة ومميزة وجميلة، مفرش سرير جميل، تقدري تعملي منها خدادية او مخدة حلوة قوي، نعمل منها كوفية او شال مستطيل هتكون في منتهى الجمال والروعة، وممكن تعملي منها شنطة بردك هتكون جميلة جدا. هكمل بعد ما لفيت شغل الناحية التانية. اول عمود اشتغلت فوقيه ب3 سلاسل، هكمل بقى تاني فراغ، يعني اول فراغ اشتغلت فوقيه خلاص السلاسل، تاني فراغ بشتغل فيه عمود بلفة 1، واللي بعده كمان عمود. طيب هنا دلوقتي يا بنات انا عشان اروح اشتغل هشتغل فين؟ عندي سلسلتين دول، قبل ما بروح اشتغل باخد سلسلة واحدة بس مسافة. يبقى في السطر الرقم 3 دلوقتي احنا اخدنا سلسلة ما بين ال3 عمود والمكان اللي هروح اشتغل فيه. داخل السلاسل الاتنين دول هبتدي اشتغل كأني بشتغل غرزة باف، بس هعمل 10 لفات. هلف الخيط على الابرة، هدخل من تحت السلسلتين، هسحب الخيط واخرج واسحب كده لفوق كده مرة، كمان مرة بلف الخيط وادخل تاني من تحت السلسلتين، اسحب الخيط واخرج، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هبتدي بعد كده يا بنات اعمل ايه؟ هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من 3 3 3 لغاية ما بوصل لنهاية الشغل. كده من 3 حلقات كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وفي النهاية بتبقى معايا حلقتين، الحلقة اللي هي التانية دي بسحبها من تحت الأولى بالشكل ده. تمام يا بنات، زي ما بيكون شكلنا هو زي ما احنا شايفين. هشتغل من المكان ده كام سلسلة؟ 4، 1 2 3 4. وهروح فين؟ شايفين نفس المكان اللي انا كنت بدخل اشتغل فيه فوق السلسلتين، هدخل واعمل غرزة حشو بالشكل ده اهو، زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. بعد ما خلصت غرزة الحشو هاخد سلسلتين، 1 2، هسيب السلسلتين واروح فوق غرزة الحشو بشغل فوقهم غرزة عمود بلفة 1 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعد ما اشتغلت العمود زي ما احنا شايفين هاخد سلسلتين، 1 2، وهروح فين؟ فوق الصدفة هنا اللي هي ما بين العمودين اللي فيهم سلسلتين، واشتغل تاني بنفس الطريقة. بدخل تحت السلسلتين والف 10 لفات كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اول مرة بلف الخيط واخرج من حلقتين بس، يبقى كده 1. بعد كده الف الخيط واخرج من حلقتين بالاضافة للحلقة اللي معايا يبقوا 3، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. في النهاية الحلقة دي بسحبها من تحت الحلقة التانية كأني بشغل غرزة منزلقة. 4 سلسلة، 1 2 3 4، وفي نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه قبل العمود اهو يا بنات، العمود اهو فوق سلسلتين بردك بروح اعمل غرزة حشو، سلسلتين 1 2، واروح اشتغل فوق غرزة الحشو اللي كانت عندي تحت، فوقيها غرزة عمود بلفة 1.
سلسلتين، واحد اتنين، وارجع بقى ايه في الصدفة دي بكون كمان نفس شكل المروحة دي او نفس الشكل البارز زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة. ادخل فوق السلسلتين اكون 10 لفات واسحبهم زي ما احنا شفنا، وفي النهاية بعمل غرزة حشو في نفس المكان، وبعد كده باخد سلسلة واحدة بس واروح اشتغل 3 عمود بلفة. هكمل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نخرج من حلقتين كده مرة، نخرج من 3 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وفي النهاية بسحب الحلقة الأخيرة من الحلقة دي 4 سلسلة، 1 2 3 4 فوق نفس المكان اللي ابتديت اشتغلت فيه فوق سلسلتين بعمل غرزة حشو. طيب بعد كده بعمل ايه؟ زي ما انا في البداية هنا اخدت سلسلة قبل التلاتة، بعد التلاتة عمود هنا هاخد قبل التلاتة عمود سلسلة واحدة، واروح على التلاتة عمود بلفة اشتغل 3 عمود بلفة، وفي اخر عمود منهم ببتدي اغير اللون. 1 2 رقم 3 هبتدي اغير فيه اللون. بصوا يا بنات شكل الغرزة بتاعتنا قد ايه جميل ومميز وبسيط. جبنا اللون الجديد زي ما احنا شايفين، ونبتدي نشتغل اخر عمود بيكون اخر سلسلة ارتفاع 1 2 دي رقم 3. بدخل في حلقتين منها وابتدي اشتغل العمود، الف الخيط واسحب معايا 3 حلقات، بلف خيط واخرج من حلقتين. لو بكمل بنفس اللون هلف خيط واخرج من الحلقتين الباقيين. اما لو هضيف لون جديد بسيب منه 10 15 سنتي. ليه بسيب 10 و15 سنتي؟ عشان في بنات مبتدئات بيسألوني الكلام ده ليه. علشان خاطر لما اجي الضم في ابرة التنظيف في النهاية، انا لما هاجي الضم في الابرة مثلا بسيب منها ايه الحجم دوت، فانا لما اجي اخيط مش هلاقي مكان ان انا ايه اخيط بيه، فالمفروض ان انا بسيب 10 15 سنتي وبعد كده ببتدي ايه اشتغل، عشان تسمح لي طبعا ابرة التنظيف ان انا اشتغل بيه. بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة، برتفع 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية، وبعتبر نفسي أول فراغ خلاص اشتغلت فوقيه العمود بلفة الأول اللي هما 3 سلاسل. فراغ رقم 2 بشتغل عمود، وبكرر كلامي تاني ان اول السطر فيه 3 عمود ونهاية السطر فيه 3 عمود، دول ثابتين مدى الشغل بتاعنا. عمود رقم 3 فوقيه عمود بالشكل دوت يا بنات زي ما احنا شايفين. طيب هبتدي بقى اشتغل على السطر دوت، هاخد سلسلة مسافة وهروح فين يا بنات؟ هلف الخيط على الابرة؟ لا مش هلف الخيط على الابرة، هروح فوق ال4 سلاسل دول وانزل اعمل غرزة حشو. تمام. بعد كده هاخد سلسلتين 1 2، هلاقي ايه عندي دلوقتي يا بنات؟ هلاقي عندي غرزة العمود بلفة دي، هشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة وسلسلتين 1 2، وكمان في نفس الفراغ غرزة عمود بلفة. انا كده ببتدي اسس اماكن جديدة لشغل الشكل اللي احنا بنعمله البارز بتاعنا ده. طيب انا ما اسستش المكان هنا فوق المكان اللي تحت فيه بارز، لا انا جيت في منتصف كل 2 بارزين اشتغلت فوق العمود دوت، هكون المكان بتاعي هنا. وبعد كده في السطور اللي جايه بنختلف في الاماكن، بحيث ان انا سطر بكون فوق المكان اللي انا اشتغلت عليه اول مره، وسطر بكون بعيد عنه ما بين ايه كل 2. 1 2 سلسله، وهروح فوق ال4 سلاسل اللي فوق الشكل عندي واشغل غرزه حشو. 1 2 سلسلة وبلف الخيط على الإبرة وبروح فوق العمود بشتغل عمود سلسلتين عمود. 1 2 سلسلة وكمان مرة في نفس الفراغ 1 عمود سلسلتين 1 2 فوق ال4 سلاسل الأخيرة اهي فوق الشكل بتاعنا بشغل غرزة حشو. طالما انا في نهاية السطر باخد سلسلة واحدة بس زي ما اخدتها في بداية السطر. دايما يا بنات نفكر ونشوف اشتغلنا ايه في البداية علشان نشتغل زيه في النهاية. 3 أعمدة في النهاية بشغل فوقيهم 3 أعمدة زيهم. 1 2 تالت سلسلة ارتفاع باخد منها حلقتين واشغل اخر عمود بلفة عندي. السطر اللي جاي كمان بنفس اللون 1 2 3 سلسلة والف شغل الناحية التانية، وابتدي بقى ايه زي ما احنا شايفين. الاماكن هتكون فين يا بنات؟ تحت كان عندي ايه اشتغلت كام شكل 1 2 3،
فوق هيكون عندي 2. السطرين اللي بعديهم هبتدي اقسس تاني 3 اماكن فوق ال3 اماكن الاولى. تمام، يعني المرحلة الاولى بتكون عدد، المرحلة التانية بتكون اقل منها، المرحلة اللي بعدها بتكون نفس العدد. كده اول عمود اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، تاني عمود فوقيه عمود زيه، واللي بعده عمود زيه. هرجع تاني بقى يا بنات، ابتدي اخد سلسلة في بداية السطر واحدة واروح لغرزة الحشو دي. هرجع اسس بقى مكان صدفة جديد هنا، اشتغل فيها ايه يا بنات؟ عندي هنا بنشغل فيها غرزة عمود بلفة واحد. ارجع اخد سلسلتين، 1 2، واروح بقى فوق المكان اللي عندي هنا عند الصدفة دي اللي مكونة من عمود سلسلتين عمود. بكرر الشكل البارز بتاعي، ان ادخل من تحت سلسلتين الف 10 لفات كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بنعيد بنلف الخيط ونخرج من حلقتين. اول مرة بس بخرج من حلقتين، بعد كده بلف الخيط واخرج من حلقتين بالاضافة للحلقة الاساسية يبقوا 3. الف الخيط واخرج من 3 كده. تاني مرة 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وهخرج كمان ايه من الحلقة دي، عندي الحلقة اللي عندي كمان على الإبرة. بعد 1 2 3 4 سلسلة، وهروح اشتغل فين؟ شايفين المكان ده البارز انا اشتغلته فين؟ فوق السلاسل الاتنين. بنزل في نفس المكان اشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين، سلسلتين مسافة 1 2، وهلاقي غرزة الحشو عندي تحت. بنزل اشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة واحد، سلسلتين 1 2، وبكرر فوق الصدفة فوق السلسلتين 10 لفات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2، لازم 3 حلقات، 3 4 5 6 7 8 9 10. والحلقة دي بسحبها من تحت الحلقة دي تاني يا بنات. 1 2 3 4. فين بروح اشتغل؟ في نفس المكان اللي انا واقفة فيه اهو. بنزل قبل العمود بأشغل غرزة حشو، 1 2 سلسلة، واروح فوق غرزة الحشو اشغل عمود بلفة 1 وسلسلة واحدة بس لاني في نهاية السطر خلاص، وبشغل فوق ال3 عمود 3 عمود بلفة زيهم، 1 2. وفي اخر عمود بس نجيب اللون الجديد زي ما احنا شايفين. بصوا بقى يا بنات، شغلنا لما بيبتدي يوضح قد ايه بتكون غرزة جميلة ومميزة. اذا هتشغلي بيها اي حاجة هتكون حلوة قوي. في نهاية السطر بجيب اللون الجديد. كنت هشتغل بالاصفر الفاتح بس حسيت ان هو هيكون قريب جدا من المستردة ده، فقلت نستبدله بالابيض هيكون الطف. تشكيلة الالوان زي ما انتوا حابين، ممكن تشتغلوها بلون واحد مفيش اي مشكلة. بدخل اشتغل فوق ثالث سلسلة ارتفاع عمود بلفة، بسحب سلسلتين او حلقتين من عندي على الابرة بنفس اللون، والحلقتين الجداد بنبتدي نضيف لون جديد. ممكن تسحبي الحلقة من دون ما تقفليها عقدة بداية، بس انا بحس ان كده أأمن على الشغل. اغسلي اكوي اعملي اللي استخدميه زي ما انت عاوزة، مش هيتفك منك ابدا. 1 2 3، وبعتبر نفسي اشتغلت اول عمود كأني بكرر بقى السطر رقم 2 يا بنات من تحت. بشتغل 3 عمود فوق ال3 عمود كده، 1 2 3. المرة دي بقى انا ايه، كأني بكمل زي ما قلت لكم السطر اللي هو رقم 2 نعتبره رقم 1 من المراحل بتاعتنا، لان السطر الاول خالص ده مجرد سطر تأسيس. الف الخيط على الابرة فوق العمود بكون صدفة جديدة، عمود سلسلتين عمود عمود 1 2، وارجع تاني في نفس الفراغ عمود.
تمام. سلسلتين، 1 2، وهروح فين فوق الاربع سلاسل بشغل غرزة حشو. يبقى كأني بكرر بالظبط السطر رقم 2 اهو اللي كنت بأسس فيه مكان الشكل البارز عندي في المكان ده، هيرجع تاني السطر ده هيكون الشكل البارز عندي في نفس الخط. 1 2 سلسلة، وهروح فوق العمود عندي هنا اهو واكون عمود، سلسلتين، عمود، عمود، 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ، عمود، 1 2 سلسلة، فوق الاربع سلاسل بشغل غرزة حشو، 1 2 سلسلة، فوق العمود بشغل عمود، سلسلتين، عمود، عمود، 1 2 سلسلة، عمود. في النهاية ما باخدش سلاسل من فوق، بروح للثلاث أعمدة، اشتغل 3 أعمدة على طول مباشرة. 1 2، تالت سلسلة ارتفاع، 1 2 3، بشغل عمود بلفة، 1 1 2 3 سلسلة، هلف شغل الناحية التانية، عمود فوق العمود رقم 2، ورقم 3 كمان عمود. هبتدي بقى اشتغل زي ما احنا اشتغلنا يا بنات. بصوا نظبط بقى شغلنا والشكل الفراشات او المراوح بتاعتنا دي، نبتدي بقى ايه ننفشها بالشكل ده. هبتدي اكرر بقى نفس الطريقة اللي هو السطر التاني من اللون المستردة بالنسبة للشكل البارز. هاخد سلسلة وهروح فوق السلسلتين هكون 10 لفات واخرج منهم بالطريقة اللي شرحناها مع بعض. اخد سلسلتين وفوق الحشو بشغل عمود، سلسلتين مروحة، سلسلتين عمود، سلسلتين مروحة، وهكذا حتى ايه نصل الى نهاية السطر. باخد سلسلة واحدة بس بعد اخر مروحة، وبعد كده بشتغل 3 عمود بلفة وارجع اكرر السطور بتاعتنا بنفس الطريقة دي. كانت فكرة الفيديو النهاردة. طبعا زي ما احنا شايفينها غرزة من الغرز ال3D البارزة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.